عسلامة، اسمي عايشة سندي، صاحبة المدرسة الابتدائية الخاصة التميز اللي موجودة في حي النور قفصة. أنا عملتني initiative قفصة باش عملت l'extension تاع l'école، خذيت matériel وكملت l'aménagement. مشكورين برشا.